والبونجيسة والبسكوتة والأونيجا صار حقهم 8000، مش طيبين. كانوا حقهم ب800,000 وأطيب منهم ما فيش. هلا صاروا كتير كتير غاليين، حقهم 10,000. 4 شغلات عم بتبيعني اليوم فاطمة ب 8000. شو بدنا نعمل؟ شو هالعيشة؟ لا مي، لا اشتراك، لا كهرباء، لا مازوت، لا بنزين. شو هالعيشة؟ صار الواحد إذا بده يضع فيش مصاري، بصير إذا بده يروح يكزر فيش بنزين سيارته فاضية. بصير يجي يشتري، أحسن شي يشتري كرب ويدار على أحسن شي. شو بدنا نعمل؟ شو هالعيشة؟ إذا بدنا ناكل أنجأ بدنا ناكل، أنجأ بدنا نشرب، لا أكل ولا مي. بدنا ربطة خبز لناكل فيها الأكلة، ما في خبز، أنجأ نلاقي بالدكاكين. نحن هون قاعدين على كوكب الأرض، على كوكب الأرض والله بجهنم. لا بجهنم أرحم. شو ها، شو هالعيش؟ شوفي يا عمي هلا عم تسأليني شو في.